السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله يا رب الكل بخير. اليوم وصفتنا هي طريقة عمل الكيك بالمحسن. طبعا هنا مثل ما تشوفون عندي القوالب، راح اجهزها هي قالبين. هنا عندي راح اقيسه قدامكم. القالب هذا صغير قياس 14، هذا هيجي تقيسوه بالمسطرة قياس 14 او 15 ما يفرق، الاثنين نفس المقادير. وهنا عندي القالب الثاني اللي هو قياس 18. راح اجهز لكم اياها اثنينكم مقادير مضبوطة ان شاء الله، وجربوها وانطينوا رأيكم. هنا عندي هذا الكوب القياسي راح اقيس بيه 250 غرام. عندي كوب ونص من الطحين، وكوب مي، وكوب من الشكر، وعندي كوب نص ملعقة صغيرة من البيكنج باودر، ملعقة الشاي. عندي 3 بيضات، ونص ملعقة من المحسن، وملعقتين من الكاكاو، ومرشة ملح، والخل طبعا ما ننساه. بعدها راح اجي الى مقادير، هاي خليت لكم كل واحد بوحدة. راح اجي الى مقادير قياس هذا القالب، قياس اللي هو 14 او 15. هنا اجيت عم بالكوب القياسي كوب واحد من الطحين، كوب من الطحين. نكهة عندي هنا نكهة ذا بالكاكاو، خلوا نكهة التوفي. وعندي نص كوب شكر، ونص كوب مي، وربع ملعقة صغيرة من البيكنج باودر، وربع ملعقة كبيرة محسن، وبيضتين، وملعقة من الكاكاو. هاي المقادير كلها قدامكم، وانا يوم راح اكلها اكتب لكم اياها بالوصف. اجيت هنا راح اخليها بالعجانة مالتي، راح اسرع الفيديو هنا حتى لا يطول عليكم. خلطت هاي، جبت المقادير مال قياس 18، راح اخلطها، وبعدين نجيب المقادير مال قياس 14 واخلطهم سوية. انا هنا على مودكم سويتها كل واحد بواحد حتى تشوفون المقادير مضبوطة. وراح اشغل هسه هنا العجانة لمدة 5 دقايق. تخلوها تعجن. اول شي شغلوه على الكيف بس يختلط المواد كلها حتى لا يطفر عليكم. بعد شغلوها على سرعة 8 أو 9، وننتظرها 5 دقائق. وهذه بعد مرور 5 دقائق شوفوا القوام شلون صار عندي، قوام كريمي يصير. هذا القوام اللي أنا أريده. بعدها راح اجيب القوالب هاي واغلفها بورق الزبدة مثل ما تشوفون. هنا غلفتها بورق الزبدة، القاعدة مالتها والحواف، حتى يسهل علينا انه الكيكة من تطلع وما نخلي الكيكة يحترق. راح نجيب العجين الكيك واخليه بالقالب، طبعا الكمية اللي انتو تردوها، يعني بكل القالبين الكمية اللي انتو تردوها. انا هنا اريد اسوي الكيكة من طابقين، حبيت اسويها فقلت اسوي هذا القياس 14 شوية عالي، فوزعتها صار عندي هاي الكمية. وقبل لا تدخلوها الفرن شوية هيك تضربوها بالقاع او على الميز حتى يطلع الفقاعات مالتها، وتاخذ المستوى اللي نريده وما يطلع بيها عواج. راح اخليها هنا بالفرن. طبعا طريقة الشوي خليها بالفرن لمدة ساعة على نار ناصية. اول شي تحمون الفرن، طبعا اول ما تشتغلون بالكيك الفرن يكون حامي، وبعدها تدخلون الكيك تنصوا على انصى شي وبس من جوا، تنتظروها مدة ساعة. يلا تفتحون الفرن. بعد الساعة راح تدخلوه عود بيها، راح يطلع لكم ناشف. من يطلع العود ناشف تشغلون بس الفوق، بعدها بس شوية يتحمر ويطلع مدة دقيقة هيك بس يتحمر الفوق وتطلعوه. وهاي النتيجة صارت عندي. باعوا شلون كيك عالي وكلش هش وحلو. وطبعا اذا تردون تحشوها، هاي الكيك بالمحسن يحب يعني تبيتوه يوم واحد، الثاني يوم يلا تحشوه حتى ما يتفتت عندكم. باعوا لي القوام هنا والجمال مالتها. وهاي النتيجة ان شاء الله يا رب عجبتكم. لا تنسون لايك للفيديو
وجربوها وكتبوا لي بالتعليقات أي شي تردون إن شاء الله أجاوبكم. مع السلامة.